مساء النور والسرور. كيف دايرين الشميشات؟ لاباس عليكم؟ اموركم مزيان؟ صحيحتكم؟ وليداتكم؟ معز عليكم؟ الحمد لله. اليوم غادي نجيكم بادلة، ولكن راه هي انا كوثر. غير سمحوا لي على هذا الصوت، والله الا عيانه شوية وقلت ما نغبرش عليكم، ضروري ما نطلع عليكم واخا غير فيديو خفيف ظريف. هو كما كتشوفوا بديتو لكم صراحة من الليل. هذا هو هادشي اللي تنطحن البنات، راه ماشي عصير، هذه راها بصاره مسوسه فيها غير الثومه، ما فيها حتى شي حاجة اخرى غير الفول والثومه. نصحوني به يعني الناس، قال لك راه كما قلت لكم الشميشات ديالي نصحوني به، يعني بزاف ديال الناس قال لك الفول والثومه هكا مسوسين، ولكن كاينه واحد المادة الثالثة اللي هي انا ما متوفراش عندي، هي الشحمه ديال الدروه ديال الجمل. ندوبها ونديرها بحال هكا مع الفول ونبقى نفطر بها على الصباح على الريق. انا وصيت عليها بصراحة، غير بقى ما وصلتنيش وصافي، قلت نقضي بعدا غير بالثومه وهكا والفول، نشوف الا كاينه شي نتيجة. على الله، كلشي على الله. وصافي البنات طحنت كمية يعني ديال السيمانة هكا على حسب كل نهار كاس، ودرت ما بقى في الثلاجة وخليت ليا باش نفطر الصباح. صافي دزت هنا، كان عندي الصابون بزاف، بقيت كنصبن عرفتي البنات شي 4 ديال الدورات، والله الا شي 4، ولكن راه ماشي كلشي موسخ، كاينه اللي جبتها من الماريو ودوزتها فيها كريحه الغمال ولا شي حاجة، صافي ودوزت كلشي. هنا راه كنستعمل هذا الصابون ديال الكف وكنعاون بهذيك ديال الريحة. قال لي كاش خصك العريان؟ قال لي خصني خاتمه مولاي ديالي انايا البنات، انا مريضه ونايضه كندير في الحنة، ولكن بغاوها ليا الجواد، اش غادي ندير؟ والله يا البنات حتى مريضه، بغاوها ليا الجواد، شنو غادي ندير؟ ايوا صافي هنايا كنا بصراحة فطرنا وتغدينا، قلت غادي ندخل ندوش، قبل ما ندوش ندوز ندير شوية ديال الحنة لشعري. ايوا صافي بغا ليا الجواد، ما رديتهاش ليهم حتى انا في وجههم، خلطت هكا غير شوية ديال الحنة، هي بصراحة ديال خلطتها باتاي، والله الا دفيت اتاي وخلطتها بي باش شوية تعطيني اللون في شعري، حيت انا البنات والله الا يسمحوا لي ما شعري فيه اللون الطبيعي ديالو، ما عمرني درت ليه لا صباغه لا les mèches لا حتى شي حاجة. هاد الحنة راها ورق ومدقوقه. ايوا صافي خلطت هذاك شوية ودرتو لشعري، عاد دخلت دوشت بصراحة ما خليتهاش بزاف، غير شوية صافي ودخلت. هانتوما كتشوفوا ما شدات ليا حتى في يديا بزاف، شفتوا درتها غير بيد وحده هذيك اليمنية واليسريه خليتها هكاك. ايوا صافي هذا هو الشامبو اللي كنت شاركت معاكم في الاخر، خديته من بيم. هو هذا بصراحة والله تزوين في التساقط. انا ملي كنت كندخل ندوش هكا وضروري كنعاود بجونسون ديال الدراري، والله الا كندير كادوم وعاد تندير جونسون في الاخر باش ما كيخليش ليا داك المواد ديال كادوم. وحتى شي وحده يا الشميشات ما تقول لي البيجامه راها سخونة، والله يا البنات الا خرجت فيا التبوريشه من الدوش. راه كما قلت لكم راه انا مريضه، مرة كتجيني الحرارة والسخانه، مرة كتجيني التبوريشه. انا غادي نعاود لكم علاش هاد الاعراض. كهنا شوفوا الخبيز ديال ولدي حاطه فوق السلة ديال الصابون، شوفوا البنات السلة عمرات. وصافي هنايا مور ما دوشت هانتوما تنعاود نوريكم راه المبره، واخا تقولوش ليا راه الصهدره، والله البنات الا فيا التبوريشه. وصافي هنايا كان ادى العصر، والله الا كان ادى العصر. صافي جيت غادي نصلي، شتي البنات بهاد العباية وبهاد البيجامه وبهاد التقاشر غادي نمشي للسبيطار، والله العظيم يا البنات. هانتوما هنايا جلست غادي نصلي، قلت غادي نقرا شوية القران ونتكا شوية. صافي هذيك هي طيحتي، غير صليت وبقيت هكاك بحوايجي الى 7 واقيلا ولا 7:30، عاد مشينا ديك الساعات للسبيطار. صافي صليت، حيت ضروري من ملي كندوش، والله الا ضروري ملي كنعوم هكا ولا كندوش، الخديه اللي كنكون متكي عليها كتجيني فيها دار، واخا تكون يلاه تبدلات سبحان الله. هنايا غادي نوريكم بدلت الغشا ديال الناموسيه، عاد دخلت ندوش، وملي خرجت بدلت الغشاوات ديال المخاد. هنايا هاد الفيتامين البنات كنشربو مرة في الشهر، فيتامين دي. وهاد المكملات ديال الطاقة راه والو، راه السلة راه ما كيخليش لك الطاقة فين تحركي، والله الا الماكلة شتي كاسه الماء ما تقدريش تكملي. ها نتوما البنات هاد الفيديو ما عرفتش علاش تصور مقلوب. صافي هنايا غير بدلت هادوك الخدي، والله ما بدلتهم، والله يا البنات ما بدلتهم. صافي هنايا غير خليتهم هكاك وبعبايتي اللي صليت بيها وببيجامتي وبتقاشري في وسط من الصنداله، ركبنا وصافي ومشينا هكا للسبيطار. عيطت على بابا وبابا صيفط خويا هكا وصافي وصلنا لمولاي يوسف، حيت حنا ما عندناش الطوموبيل هكا. بصراحة الطوموبيله زوينة والله، للخروج هكا بحال هكا المرض للسبيطار، الطوموبيله مهمة تكون في الدار. ما تقولوش ليا ماشي مهمة، الطوموبيله مهمة. كيمرضوا لك هكا غير الدراري بالليل كتبقى تفكر شكون اللي غادي. ايوا صافي منها ضربت لكم دويره نيت في الرباط وفي سلا عاد باش نوصلوا لمولاي يوسف. هنا دابا غادي نهضر لكم على المرض ديالي اللي هو السل. البنات انا جاني السل هذه مده ديال 4 شهور دابا وانا كنشرب الدواء، الحمد لله. يعني كنت بخير، كل شهر الحالة ديالي كتحسن بشوية بشوية، ماشي زعما بخير. راه الوزن ديالي ما تزادش بصفة نهائية من غير 2 كيلو ولا 2 كيلو ونص هما اللي تزادوا فيا المدة ديال 4 شهور. مع اننا كنسمعوا ان الناس اللي تيمرضوا بالسل يعني كيتزاد الوزن ديالهم، كتحليهم الشهية. المهم خليو هادشي à part. دابا منين سالات 4 شهور ودخلت في الشهر الخامس ديال الدواء، رجعت الحالة ديالي الاولى اللي بحال ما عمرني شربت الدواء. واللي مجرب الدواء ديال السل غادي يفهمني. الدواء ديال السل قاصح ومجهد وفيه واحد الريحة، خصوصا الاول اللي كيتشرب فيه 4 ديال الحبات. ايوا صافي منين دابا انا منين كملت هاد 4 شهور ودخلت في الشهر الخامس، صافي الاعراض ديال الدواء بدات تتبان عليا. صافي رجعت كما كنت، السخفه، الشلل في رجليا، الشهية ما كايناش. شوفوا هنايا عرفتي دايرة الكمامة، تخنقت والدنيا عامرة، حيت هو البنات كيلعب حتى على التنفس على حساب كل واحد والسل فين كيجي. شوفوا هنا راه كنوريكم la date، راه نهار 17 بالليل يعني 18، ودابا انا كنمونطي لكم الفيديو نهار 18. ايوا صافي هنايا كنا طلعنا، عطاونا نديرو الراديو باش نعاود الراديو. انا déjà دايراه وعطاوني نعاودو، لقيت واحد القطيطه حتى هي مسكينه جاية دير الراديو. ايوا هانا اختي طليت عليكم عاوتاني عيو. ايوا صافي هنايا خرج الراديو، خرج بخير الحمد لله مزيان، فيه غير les taches باقي، يعني باقي عندي السل في الريه، باقي ما تشافيتش 100%. وهنا ما جاني الجوع حيت ما درت لا كاسكروط لا حتى شي حاجة، والله الا اصلا ما كاين حتى شي حاجة ما تاكل تمايا. خديت غير بيمو قرعه الماء وجلاس كنتبرد، حيت كان خويا رجع كنتسناه انا وراجلي، ونيت قرقبنا لنا بشوية وتمشينا. الدنيا مبرده والغربي. هنايا راه كنوريكم الراديو، والله الا هنا الدنيا زوينة بصراحة. هاد السبيطار كبير ونقي وزوين. صافي تمشينا نيت درنا حجه وزيارة. واخا بصراحة السبيطار كيبقى غير سبيطار، ما تبغيش لعدوك. هو الله يشافينا ويشافي جميع المسلمين يا رب. الا وصلتي اختي حتى لهنا خلي معاك واحد like وتشاركي معايا في القناة باش يوصلك اي جديد. وصافي كانت هذه عشيوتنا، تعشينا ونعسنا اختي، راعينا للسبيطار تيجيب العيا. ومع السلامة، الى اللقاء.